السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافية. خوتي خواتاتي، قبل ما نبدا الموضوع ديال هذا الفيديو غادي ندعي معكم واحد الدعيوه زوينة، غير نتوما قولوا امين. غادي نقول لكم اخوتي الله يبعد عليكم ولاد الحرام. ايوا قولوا امين. عرفتوا علاش قلت لكم الله يبعد عليكم ولاد الحرام؟ لان اليوتيوب اليوم مشقلب، اليوتيوب مقلوب سفاه على علاه، بسبب بعض القنوات كانوا اوديوات بيناتهم وكيخرجوا وحده ضد الاخرى بالمسابه والمعاطيه والمعيور والقذف والكلام الفاحش. واش غنقول لكم اخوتي، هادو راه نساء مغربيات يا حسرة، هادو راهم مربين في اسر محترمه، هادو راهم عندهم وليداتهم وعندهم حتى الازواج ديالهم وعندهم العائلة ديالهم، عندهم خوتهم وخواتاتهم ومواتهم وبواتهم وعاد باش عكيزاتهم ولويساتهم وزيد وزيد وجيرانهم، ولا حشمه ولا حيا. هادشي كامل على قبل ادسنس، هادشي كامل على قبل القناة باش تطلع المشاهدة يديروا ال buzz. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كما وقع اليوم للشيفوره اخوتي، اليوم كانت الجلسة وراها اليوم في ضيافة في السجن اخوتي، هادي راه براجلها بوليداتها بعائلتها بكل شيء، وإني غرها الادسنس، غروها صحاب القنوات، دوك القنوات اللي طالعين، دوك الاولين اللي طالعوا بحال اسماء بيوتي، حيت اسماء بيوتي خرجت بالفضيحه، خرجت بالمسابه والمعاطيه مع عكوزتها وشيخها ولوستها وقناتها طلعات. هادو قالوا لا حنا ما غنمشيوش للطرف ديال العائلة، قالوا اجي نتعاطاو غير حنا بيناتنا القنوات، نديروا الشوهه والفضيحة، تعايري وانا نعاير، تسبيني وانا نسب، وعاد زيد دابا طاولوا وصلوا حتى للسلطة، وصلوا للسلطة اخوتي. ولكن القانون لا يحمي المغفلين. كيسحب لكم كاين اللعب في السلطة، راه كاينين رجال، كاين رجال، كاينه مسطرة تما. وقال لك القانون لا يحمي المغفلين كما قلت لكم. اش داك اختي شي حكومة، اش داك شي سلطة، اش داك شي محامي وشي قاضي، اش داك اختي شي ضابط ولا شي بوليسي، اش داكم تهضروا في هادشي كامل؟ علاش دخلتوا كملتوا الهضرة ببعضياتكم وروينتكم مع بعضياتكم، دزتوا حتى السلطة حتى هي. يلا دابا قال لك فمها ودارها ليها، ما حفظوها شنو تقول، ما هي قاصر ما حتى حاجة، غير فمها ودارها ليها. وهادشي كلشي على قبل ادسنس، هادشي كلشي على قبل القناة باش تطلع وباش حتى هي دير ال buzz. ايوا راه دارت ال buzz نيت، هيا نيت مشات فين غدير ال buzz، هي كلشي دابا كيهضر عليها، كلشي القنوات خارجين تيهضروا على الشيفوره. وحشمت براجلها ودارت الشوهه لوليداتها ولعائلتها، وسخت وجهها وسخت دوسيها. ايوا هادشي كامل. مالك اختي تي، انا نهضر نعرف شنو كنخرج من فمي، نهضر الانسان يهضر بالحق، ولكن هادشي كامل عقاب من عند الله سبحانه، هادشي كامل ربي كيعاقبهم. مالكم اختي بالمسابه والمعايره والمعاطيه، اش هاد الفجور، اش هاد الكارثة، اش هاد التربية. رونوا اليوتيوب، راه في القناة ديالي الاخرى كندير فيديوهات ديما كنصح بركة، تنقول لهم بركة وقفوا هادشي، وقفوا هاد المهزلة، بركة خليو الام ترجع لبنياتها، وخليو البنيات حتى هما يرجعوا لامهم، خلي الحنان، راه الايام كتنسي المشاكل وتنسي، وربي يخلق لك المحنة والحنان للسعاد مع بنياتها. وحتى لبنى حتى هي راه عندها ضمير، حتى هي غتشوف، حتى هي غتفكر وغتعرف بلي هادوك راه البنيات راه عندهم امهم، واخا دابا راهم دايرين مع بعضياتهم، ولكن راه ربي كيصفي القلوب. ولكن صحاب القنوات ما خلاوهمش. القنوات الاخرين ما حيت ماشي اللي صالحهم انهم يتصالحوا، خاصهم ديما يبقاو مشعلين، ديما مخاصمين، ديما مدابزين، ديما سعاد دير فيديوهات على بناتها والبنات يديروا فيديوهات على امهم، فين تا هما يخرجوا ويديروا فيديوهات. يعني تا هما راه واكلين ميمي على ظهرهم، تا هما مطلعين الادسنس على ظهر هاد العائلة هادي. ولي نساو باللي راه حنا عندنا مخزن في البلاد قوي، حنا عندنا المخزن ديالنا قوي ما كيظلمش، ولكن اللي زلق راه كيجيبها في راسو. ايوا خوتي راه ما نعاودش لكم، انا واخا هادشي وقع راه بقات فيا من واحد الناحية، لان براجلها وبوليداتها، وحتى هي ملي خرجات غير ساره، انا كنقول هادشي غير ساره. دابا راه حالتها حاله، راه كنا تبكي هاد اللحظة اللي كندوي معاكم دايرة فيها انا فيديو، راه كنا 3 الدمعات 4 الدمعات من العين، ويا حسرة كتحسر في راسها. اشنو ربحات من هاد القناة؟ اشنو ربحات من هاد اليوتيوب؟ الادسنس راه اليوم عامر وغدا خاوي، ها هو اليوم صباح خاوي. ها هي دابا اش غنقول لكم اخوتي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ولكن انسان نصر وبنادم طغاق صحاب القنوات. اما لبنى اليوم راه كانت راه ضلات، اليوم راه ضلت في الولاية في المحكمة، يعني حتى هي دار عندها اليوم في الجحيم ومديه معاها البنية الصغيرة. ولاش هادشي كامل؟ لاش حتى هي وصلات حتى هي المحاكم والبنية صغيرة تريبيه ما خرجت حتى لينا وقت، وخرجت حالتها. والغريب في الامر راها ما خرجتش بكري، وكاين الناس وكاين بعض القنوات جالسين على الباب ديال المحكمة كيتسينوا فيها يشوفوها كيفاش غادي تخرج، يشوفوا الشكل ديالها كيفاش غتخرج، باش يشوفها حالتها حاله ومبهدله وباكيه هادشي كامل باش يشوفوها. يعني الانسان ما عنده ما يدار، ما عنده ما يدار، جالسين دايرين كراسة ولا واقفين ولا تا هما محنين، غير هي كانت داخل المحكمة هما راه خارج المحكمة كينتظروا فيها كيشوفوا واش غتخرج ولا غتعتقل. وملي خرجات كيضربوا يد على يد، علاش ما تعتقلاتش؟ شوف الانسان شنو كيتمنى لخوه. اشنو دارت لكم هاد السيدة؟ ذنبها انها تزوجت بكريشه وعنده المراة وعنده الوليدات، هي الصراحة خطات. ايوا راها ادات وادات. ايوا خوتي اش غنقول لكم، الانسان كما قلت لكم يشد فمو ويخيطو ويلزم الحدود ديالو، ويعرف باللي حنا راه عندنا مخزن في البلاد وعندنا قانون في البلاد. وهادشي اللي بغيت نقول لكم اخوتي، كما قلت لكم في بداية الفيديو غادي نقول لكم حتى في نهاية الفيديو، الله يبعد عليكم ولد الحرام، لان دابا ولا كلشي كيصور وكلشي كيسجل. الا قلتي غا audio يقدر ياديك الحبس، يقدر يخاصمك مع شي حد اخر. الانسان دابا يدير الاحتياط ديالو من جميع الناس.